هذه الصفحات المشرقة في السيرة كان عنوانها قباء، وكان أول سطر فيها قباء، وكان أول حدث فيها قباء. أرأيت إلى تاريخ المدينة النبوي الممتد 10 سنوات في جهاده وغزواته وصلواته ودعواته وحرصه عليه الصلاة والسلام، كل ذلك تاريخ مشرق وضيء امتد 10 سنوات ما زلنا نعلمها، نعلمها، نحفظها، نربي عليها أجيالنا، نسميها السيرة النبوية، المغازي، حوادث سيرته في المدينة عليه الصلاة والسلام. هذا الامتداد في 10 سنوات كانت بوابته قباء، كانت النافذة التي انطلق منها النور إلى المدينة قباء، قدومه صلوات الله وسلامه عليه كان في قباء. هذه واحدة. وأما الأخرى فالمسجد الذي بني في قباء ها هنا، أول مسجد في الإسلام لمسجد أسس على التقوى من أول